السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم معايا في قناتكم، قناة فن الكروشي. اليوم إن شاء الله فيديو جديد وفكرة جديدة، دائما مع المشاريع المربحة من البيت لربات البيوت أو تحت السيدات العاملات أو تحت الطلاب. المهم اليوم جبتكم هاد الفكرة هادي، البنات من الابتكارات ديالي. صيبت لكم هاد المحفظة أو تروس الحمام بالكروشي بالقيطان. هانتوما البنات كما كتشوفوا راها تبارك الله كبيرة. انايا كنت دايرة فيها هاد يعني شامبوان كيس، وهاد الكيس البنات حتى هو دابا ان شاء الله نصايب لكم شي فيديو. هذا راه كيس حتى هو انا اللي خدمته، كيجي رائع البنات، كيجي رائع صدقوني. هاد الكيس حتى هو ممكن ديروه مشروع وتبيعوه. وهذا كيس simple يعني نفسه، غير هذا simple وهذاك فيه هذاك الشبيكه من الفوق. هانتوما كيجي رائع حتى هو. المهم البنات الفكرة ديال ال trousse ها هي هذه. ممكن ديروها مشروع، كتطلع بالزربه. دائما انا كنبغي الخدمة اللي كتكون ما كتاخذش وقت كثير. هذه كتصايبها في نهارك، في نهار البنات ممكن تصايبي وحده وحتى اكثر من وحده الى عندك الوقت. هانتوما كتشوفوا الحجم ديالها راه معقول. درت لهاد اليديد هكا دائما كتعلق، وخدمه راه كتجي متقونه وواقفه وغزاله. الى عجبكم الفيديو البنات وبغيتوا الطريقة ديال هاد الخدمة مرحبا، خليو لي في التعاليق وانا ان شاء الله باذن الله نديرها معكم. المهم البنات الانسان ما يبقاش جالس، ما تخليش وقتك في خاوية البنات، ما تخليوش الفراغ في وقتكم نهائيا. الوقت اللي غتضيعيه في التليفون وفي التلفازه وتجمعات قدام الباب ولا في مع صحاباتك، يعني كل مرة عند وحده نشربوا قهوة نشربوا اتاي. يا ريت تستغليه في حفظ القران، في الذكر، في الخدمة. هكذا ملي نسالي شغلي نهز الكروشي ديالي نخدم. يعني ماشي ضروري الكروشي البنات، انا تنقول لكم ماشي ضروري ندير الكروشي. اي صنعه، اي صنعه هو هاد. انا الكروشي كنقولوا البنات اللي ما كيعرفوش يطرزوا، ما عندهمش العينين بزاف، يعني الشوف عفوا نظر قليل، ما يقدوش يطرزوا، ما يقدوش يخدموا الراندا. هاد الكروشي ساهل، ما يحتاجش التدقيق بزاف، ما تحتاجش زعما شي ما يحتاج زعما الخدمة يعني تكون عندك الشوف كثير. هادشي اللي بغيت نقول لكم البنات، وهذا الشيء اللي كاين. انا مزال كنوريكم في الكيوس هادي اللي راه عاجبيني، راهم كيجيو رائعين. هانتوما البنات هاد الشكل اخر، هذا بالموف حتى هو كيجي رائع بهاد الشبيكه هادي. وكاين ال simple ديالو ها هو حتى هو كيجي ما نقول لكمش البنات، غزالين غزالين. ممكن تصايبي trousse وجوج كيوسه في النهار الا كانت يديك خفيفة وعندك شوية الوقت ومنظمة وقتك، راه تخدمي وخدمي على راسك. لا خدمي على راسك وعمري جيبك وعمري وقتك. وهادو حتى هما البنات ها همايا، هادو الجويجات درتهم بلا شبيكات، هادو درتهم غير simple غير هكذايا. هاد الخضيضر هذا وهذا ال marron يعني البني حتى هو جا رائع. شفتوا البنات؟ نتمنى الفيديو ديالي البنات يعجبكم، ونتمنىكم تتحركوا وديروا شي حاجة. وهادشي اللي كاين. نتمنى الفيديو يعني يكون زوين ومفهوم، ونتمنىكم البنات ما تبقاوش جالسات وما تبقاوش تخموا وما تبقاوش حاضيين يعني من الشرجمو من البالكو. هادي شرات، هادي دخلات، هادي خرجات، هادي مع شنو جابت، هادي دابزات. كل واحد يديها في شغله، في حياته، في وليداته، في دارو، في صلاته، في قرانه، في يعني النهار ما يدوش عندنا خاوي البنات. نتمنىكم تبقاو على خير.